في هذه اللحظة كيستعنوا بهذا الحبل باش يحيدوا هاد جوج تماثيل اللي ما وصلاتهمش التراكس. القضية راه ما سهلاش الاخوان، غير باش تعرفوا. كيف ما كتشوفوا دابا التراكس راه كتستعد باش تجر. غنشوفوا ال plan كيفاش داير، نتمنوا يكون الخير ان شاء الله. المهم على المباشر الاخوان. او للاسف تقطعات. هذا الحبل الثاني كيتم الربط ديالو في المحاولة الثانيه. سير على الله. اي بحال بالي كيتقطع. ها هو رجع. سير في هذه الجرة ان شاء الله، ولكن راه عندي احساس صعيب انه يتجبد حيت هذاك الشيء شاد مزيان. سير على مولانا، جر جر. اي تقطعات، محاولة باءت بالفشل. كيف ما كتشوفوا راه الدنيا عمرات هنا بالناس، جاو يشوفوا هدم اشهر فيلا في مدينة سالا. وفي هذه اللحظة تم الاستعانة بال magnéto عوض تراكس، حيت تراكس راكم عارفين ما وصلاتش لهاد التماثيل باش تحيدهم. نخليكم الاخوان دابا مع مراحل الهدم. طيح طاحت. اوه اوه شدو طاح. هادشي اللي كاين الخوت، ولكن اللي غادي يقول لا ما كانش خصهم يريبوها، باش تعرفوا راه ما كاينش شي حاجة فوق القانون.